طلعتي مع سعد المجرد في موازين. في موازين. اتصل بيا، انا كنت عملت cover. شفتو عمل partagea في واحد ال compte بحال ما قاليش ديال سعد. Après جبرتو عمل partage في la page officielle ديالو. دازت موراها تقريبا سيمانه واتصل بيا. مزيان اخويا، مزيان مزيان. طلعت معاه اخويا. في la scène ديال الموازين وغنينا البيضة mon amour. جوج بهاد Très bon. الطريقه. Très très bon. عجبتيني فاش دزتي معاه sur scène. الله اللي يبارك. عجبني فيك هو انه بس tout va bien، tout va bien، tout va bien، tout va bien. شدك الشرجم. ما تخافوش، هذا غير حيت زهير اللي كان معنا هنايا مراته عيطات ليه، وقع شي مشكل بيناتهم، عفسات عليه حيت بغى يقول لها بحال زهير الزرقاء وقالت لي الزرقاء الزرقاء هنا. العنف ضد الرجال بدا، ما كاين مشكل. اللي عجبني فيك هو انه كنتي مزيان. الحمد لله. كنتي مرتاح، انت مولف مولف ياك؟ ولفتي دابا انت كتغني في شي بلايص انت؟ لا، غنيت بزاف. بزاف. ديال البلايص غنيت بزاف غير، ولكن la scène ديال الموازين كانت شويه. انا كنتي متمكن، حسيت بك كنتي فهمتي واحد الوقيته. الحمد لله. الاغلبية باش مغني معروف كيعرض واحد اخر باش يكون معاك. راه ماشي سهله. ماشي حيت سهلة. كتشوف عندك واحد المسؤولية كبيرة انك باش تطلع مع واحد الفنان هو كبر بك، انت غادي مثلا تصغر به ولا راه خصك تكون في المستوى. دوك كتقول واش المطلوب. نكسيري ولا نتاخر اللور، اش ندير؟ انا ما كاينش عجبني، قال لهم كنرجعش. كلشي معنا. هو مول ال show. كاينه كلشي معنا. لا، انا فين ارتحت بزاف، انا ملي كنت داخل كنت مستريسي بزاف. عادي. كنت داخل وانا نهبط على ال traction. هذيك كديرها هي traction. ملي دخلت فين ارتحت مزيان هو ملي سعد قال لهم انا غادي نقدم لكم واحد الشاب سميتو زهير باوي، ال public غوت. عرف كاينه في الفيديو، جا سعد قال لهم راه زهير عنده public، الحمد لله. تما ارتحت شويه. مزيان اخويا، مزيان.